Coucou البنات، اليوم راهو واحد السخانه. سكتو باك جيت مع ميليسا l'hôpital. ميمي bonjour. راني مع الينوش. Coucou. قتلتهم السخانه، سكتو بك رانا مقارين بعيد. جينا elle avait rendez-vous ميليسا عند ال diabétologue تاعها كيما مداري، بصح اليوم سخانه ماشي normal ولا ما normal. Heureusement عندي la clim في الطوموبيل. يا يما يا يما، اوه راني نسنا غير وقتاش ندخل للطوموبيل ونشعلها. اف على بالي بلي c'est pas bien ولا غير هذا هو المرض، mais اليوم بزاف. 36 كتبت لي في la voiture، لا 36. واش تقولي ميمي؟ À 36, on va se transformer en barbecue brûlé. يا خويا يا خويا. Barbecue quoi? Barbecue brûlé. شنو brûlé هذا؟ Brûlé. هيا صحة، ودوكا وين نروحو؟ خلص لكم les glaces؟ Oui. انا حالة سعدية، شوفي شوية la carte. ديهم ياكلوا عند Burger King ولا ماكدو، شيلهم les glaces وندخلوا. الله الله، سيلينا معروضة على l'anniversaire تاع صاحبتها، ودودي راه عند la nounou زين الغالية دلالي. قالت لك رفديني. Elle est fatiguée. T'es fatiguée? Mal aux pieds. T'as mal aux pieds. Elénoche, la petite voix, la petite crevette. Hein? Eh, avouez, je l'ai bien coiffée. ها شوفوا مشطت لها ميليسا، regarde. يا يما راني نتشوط البنات. Attention, faites attention، ديروا la crème، les crèmes solaires تاعكم، les écrans total، بالكو تخرجوا chaque 2 heures تعاودوها، sinon تتحرقوا. هذه هي l'ennemi تاع البشره تاع المراه، العدو تاعها هي الشمس. وهذا الحال كيكون هكذا، الشمس تجي directe. الا كنتي بالحجاب ديري même chapeau فوق الحجاب، ديري كسكيطه، ديري نوادر، وما تنسايش bien sûr تعاودي تجديها chaque 2 heures في وجهك، ماشي تخليها من الصباح وتقولي هاي شيدت لي toute la journée. OK، يلا البنات، وإلا حبيتو دوك نبارطاجي لكم الفيديو باش تعاودوا تدوا فكرة على les crèmes solaires اللي والمو la peau تاعكم، parce que كل وحده كيفاش، كاين اللي عندها البشرة دهنيه، كاين اللي عندها البشرة جافة مختلطه. نحط لكم تاني les meilleures marques عالميا باش تعرفوا، ça dépend كل وحده ال budget تاعها، باش تعرفوا اما هما les meilleures. هكذا اللي فات déjà تقاسمتهم معاكم، وحنزيد نقاسمهم معاكم. يلا bisous حنوناتي.